هنيئا فالذنوب وأجرما وغدا على زلاته متندما لا تيأسن من الجليل فعنده فضل يزيد التائبين تكرما. اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا وإذا مرضنا فأنت تشفينا لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك وفرحنا عند لقائك. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم أخرج حب الدنيا من قلوبنا. اللهم أخرجنا من هذه الدنيا على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها واجعل خير أيامنا يوم نلقاك بقلب سليم وارزقنا الشهادة عند انتهاء الأجل من غير محنة منك ولا وجل. الذي ألف الذنوب وأجرما وغدا على زلاته متندما لا تيأسن من الجليل فعنده فضل يزيد التائبين تكرما. الله يا الله Allah.